بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في المقطع الثالث لدرس الإلكتروتكنيك فوندامونتال سيركوي مونوفازي لو بريمي شابيتر لا تروزيام بارتي. إذا كنا توقفنا في لوا دوم ولا نوسيون دامبيدونس. كنا عرفنا باللي لا لوا دوم هي سيت اون لوا كي دون لا ريلاسيون انتر لا تونسيون اي لو كورون au bord d'un dépôt. العلاقة اللي تربط بين لا طونسيون لو كورون، يعني لا فالور لا كاركتيرستيك اللي تربط بين لا طونسيون لو كورون او بورن دان ديبول معين سميناها لامبيدونس. وقلنا بلي لامبيدونس اون الترناتيف بلي سي ان نومبر كومبلكس عنده اون بارتي ريال اللي هي لا ريزيستانس وعنده اون بارتي ايماجينير اللي هي لا رياكتونس. Le module d'une impédance نجيبوه من la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré de la racine l'argument اللي هو قلنا نفسه le déphasage نجيبوه من la division de la partie imaginaire sur la partie réelle ونديرو l'arc tangent. وقلنا بلي l'impédance عندها deux rôles. Le premier rôle هو le même rôle d'une résistance اللي متكلفة به المسؤولة عليه هي la partie réelle هذه اللي هي نفسها la résistance. Donc, on va essayer de limiter le courant. Ou le deuxième rôle, c'est la création d'un déphasage entre le courant et la tension. Donc, l'impédance a deux effets. Le premier effet, c'est de limiter l'intensité, ou le deuxième effet, c'est crée un déphasage entre la tension et le courant. Donc, on a l'impédance des éléments simples. L'impédance des éléments simples. Donc, واش معناها les éléments simples هما بالنسبة لنا في الموديل تاعنا هذا هي la résistance, le condensateur ou la bobine. Donc راح نشوفوا l'impédance pour chaque élément. ونشوفوا يعني l'influence de cette impédance sur le courant كيفاش دير له par rapport à la tension. L'influence de l'impédance sur le courant par rapport à la tension. مثلا على بالنا باللي راح تليميتي لو كور، معناه توجور راح تنقص لنا لا فالور تاع لو كور. هذه متفقين عليها كلكو سوا لي تروا زيليمون بور لا ريزيستانس بور لو كوندونساتور ولا بور لا بوبين. يبقى لنا لو دوزيام ايفي تكري ان ديفازاج. هذا لو ديفازاج اسكو لو كورون هو يولي اون روتار ولا لو كورون يولي اون افونس. دونك حنا هنايا نشوفوا l'influence de chaque impédance, de chaque élément sur le courant. إذا نبداو بلا ريزيستانس. نبداو بلا ريزيستانس. باش نلقاو لامبيدونس دون ريزيستانس لازم نكتبوا أولا دائما الانطلاقة منين تكون من العلاقة entre tension courant. Pour chaque élément donc حنا يعني لا استراتيجي تاعنا واش هي؟ Pour chaque élément نروحو نكتبوا la relation tension courant. وà partir de cette relation نقدروا نخرجوا l'impédance تاعنا. إذا نشوفوا مثلا pour la résistance. La loi d'Ohm pour résistance نكتب RI سواء في الالترناتيف ولا en continu. الفرق أنه هنا لازم ندير انتري من تحت باش نقول بلي سي ان نومبر كومبلكس سي ان فيكتور معناها سي ان كورون الترناتيف هكذا. كان كورون كونتينيو ما نديرش في التري هذا من تحت. مي كان في الالترناتيف لازم نديروه. دونك حنا على بالنا باللي لامبيدونس هي لا طونسيون سور لو كورون. دونك لو كان نجي نقسمها لا طونسيون سور كورون تجيني نفسها لا ريزيستانس صح. ولا ريزيستانس سي ان نومبر ريال. دونك هي في حقها سي ان نومبر كومبلكس وين لا بارتي ايماجينير تاعو يساوي صفر. لا بارتي ايماجينير تاعو تساوي صفر. دونك واش نقدر نكتب لو كان نجي نحسب لو الموديل تاع هذا لو نومبر كومبلكس يجيني ار او كاري بلس 0 او كاري بلا راسي. دونك تعطي لي ار. لو الموديل هو ار. كان نجي نحب نحسب لارغيومون راح يجيني 0 sur R, donc 0. L'arc tangent تاع 0 c'est 0. Donc الزاوية نتاعي l'argument تاعي 0. Donc le déphasage 0. هذا le déphasage entre tension courant au bord d'une résistance est égal à 0. Donc l'impédance de résistance c'est la résistance, نفسها la résistance.
بدليل انها صح تليميتي لو كورون تثبت لو موديل بصح ما تكري اوكان ديفازاج. دونك لامبيدونس ديال ريزيستانس سي لا ريزيستانس المعروف، دونك ما تبدل والو بالنسبه لا ريزيستانس. بالنسبه لا ريزيستانس لا لوا دوم تبقى نفسها، ولامبيدونس هي لا ريزيستانس، معناه لامبيدونس دون ريزيستانس ما تكري اوكان ديفازاج. هذه بور لا ريزيستانس. دونك لامبيدونس دو لا ريزيستانس سي ان نومبر ريال، هذه الملاحظه الاولى، ومادامها نومبر ريال ما تكري اوكان ديفازاج. كان كانت النومبر كومبلكس تكري ان ديفازاج، عندها ارغيومون، مي حنا خرجنا النومبر ريال. ولا النومبر كومبلكس لا بارتي ايماجينير تاعو تيكال زيرو. نشوفوا الجراف هذا يعطينا بالازرق سي لا طونسيون، وبلو رونج هنايا عندنا لو كورون. دونك نشوفوا باللي يلحقوا للزيرو كيف كيف هنايا. شوفوا معايا مليحه هنا، شوفوا معايا مليحه هنايا، شوفوا معايا مليحه هنا، ما كا اوكان ديفازاج بيناتهم. بيان سور الجماعه قد يحوسوا يطرحوا سؤال، بريفير نفهمها لكم بستيلو. لو ديفازاج هو سي ان اونغل، ولا هذا جو بريفير نفهمها لكم في الجراف اللي موراه باش تفهموا. المهم نشوفوا باللي لي دو جراف هذو راهم على توافق، راهم اون فاز، ما كا اوكان ديفازاج بيناتهم. يلحقوا للصفر كيف كيف، يلحقوا للماكسيموم كيف كيف، يعاودوا يلحقوا للزيرو كيف كيف، راهم على توافق. الخلاف الوحيد هو في لامبليتود. هكذا صح. واش نقدروا نماركيو؟ لا ريزيستانس ديميني لانتونسيتي دو كورون. قلنا ديما لا ريزيستانس تنقص لانتونسيتي تاع لو كورون. بصح نماركيو بلي ما كا اوكان ديفازاج هنا. شوفوا معايا هنا تفاصيل برك باش تبان لكم. alors شوفوا معايا مليح بلي ما عندي اوكان ديفازاج هنا، ما عندي اوكان ديفازاج هكذا. دونك لا ريزيستانس نيكري اوكان ديفازاج اونتر لا طونسيون اي لو كورون. معناها بور اي ريزيستانس لا طونسيون لو كورون يبقاو اون فاز. هنايا عندي لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال هكذا. جو كونسيدير هذا لاكس اللي يصنع هنا، هذا معناه تيتا ولا في ولا المهم الزاوية تساوي الصفر هكذا، تساوي الصفر. دونك هنا واش عندي هنا؟ ها لا طونسيون توجور بالبلو او الروج لو كورون. دونك هنا نشوف بلي راهم اون فاز، راهم على توازي متوازيين. ما كاينش زعما هكذا، زعما لو كورون ما راهوش هنا. كان لو كورون هنا نلاحظوا بلي كاين زاوية بيناتهم، الزاوية هذه هي نفسها لو ديفازاج اللي يكون هنا. دونك مادام لو ديفازاج هنا لارغيومون تيكال زيرو، دونك لي دو فيكتور يجوا على نفس الحامل، عندهم نفس الحامل. فهمتوني؟ هذه بور لا ريزيستانس. دونك نشوفوا لا بوبين ومن بعد نفهمكم واش معناه انديفازاج، واش علاقته مع لو طون. لا بوبين قلنا اول حاجه لا استراتيجي تاعنا شنو؟ نكتب لا لوا دوم. بالحق ماشي لا لوا دوم، هي لا لوا دوم نفسها، مي انا قبل ما نهضر بلا لوا دوم نهضر بلا ريلاسيون اندر طونسيون كور. معناها لازم نكتب لا طونسيون او بورد دو لا بوبين اون فونكسيون دو كور. هذه هي المبدا الانطلاقه نتاعنا. دونك كاع تعرفوا هاد لا لوا هذه بلي لا طونسيون تساوي ال دي اي سود دي تي، هذه كلكم تعرفوها. وهذه صحيحه في حالات برك باش نتفاهموا، نهار تكون انديكتونس كونستانت، سينو ما عندناش لو دروا نكتبوها هكذا. المهم ما تنسوش لو تري من تحت. انا عندي ان نومبر كومبلكس، عندي ان كورون الترناتيف، عندي ان طونسيون الترناتيف. اذا حنا لو كورون تاعنا مادام الترناتيف نقدروا نكتبوها هكذا. هضرنا بلي لا ريبريزونطاسيون كومبلكس تقدر تكتبها اي ولا زاد ولا يو ولا اكسبونونسيال جي تيتا ولا جي في ولا. دونك هنا جي اوميغا دو تي صح، هذا لو كورون تاعنا. دونك لا ديريفي واش تعطينا؟ لا ديريفي تعطينا جي اوميغا فوا واش كاين. دونك تجيني جي اوميغا اي اكسبونونسيال جي اوميغا دو تي. المهم مشتق هذا، اللي ما يعرفش المشتق تاع الاكسبونونسيال يعاود يراجعو برك. نذكركم برك بالاكسبونونسيال تاع اكسبونونسيال اف، لا ديريفي تاعو هو اف بريم فوا اكسبونونسيال اف باختصار. دونك حنا هنايا شوفوا معايا مليح، نقدر نخرج جي ال اوميغا وتبقى لي اي، تبقى لي هذه هي نفسها لو كورون اي.
دونك نقدر نكتب جي ال اوميغا، وهذا نفسه هو لو كورون اي لو فيكتور اي. صح. دوكا راح نمشي نكتب هذا الوضع. شوفوا معايا مليح، هذه نقدر نشوفها راهي هكذا تساوي زاد فوا اي، وزاد شكون هي نفسها جي ال اوميغا. صح. لو كان نقسم دوك باش نجيب لامبيدونس، واش قلنا لا ريلاسيون اونتر طونسيون كورون. صح. لو كان نقسم طونسيون سور كورون تبقى لي غير جي ال اوميغا. هذه جي ال اوميغا هو سيت ان نومبر كومبلكس ايماجينير بور. دونك عندك شغل راني نشوف هنا زيرو بلس جي ال اوميغا. صح. دونك هذا لو موديل تاعو شكون هو زيرو او كاري بلس ال او كاري اوميغا او كاري بلا راسي، دونك تبقى لي ال اوميغا. صح. العمدة تاع العدد المركب هذا نقسمو ال اوميغا على زيرو، دونك تجيني لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني، الراك طونجون تاعو هو 90، دونك هو بي سور 2، وتحصلنا على لامبيدونس دون بوبيل هي ال اوميغا اون موديل، وهي بي سور 2 اون ارغيمون. دونك نلاحظوا بليزيور شوز، تبعوني مليح. مادام عندي ان موديل، دونك لامبيدونس دون بوبيل ديميني لو كورون، هذه الاولى. صح. عندي ان ارغيومون دو بي سور 2، دونك راح يكون ان سيرتان ديفازاج اونتر طونسيون كورون يساوي بي سور 2. هذه الملاحظة الثانية. الملاحظة الثالثة والمهمة انه يعني لامبيدونس دو لا بوبين ديبون دو لا فريكونس. بون اون الكتروتكنيك قلنا هذه ديما لي كونستونت، بصح لو كان نروحو الالكترونيك ولا بزاف امور، دونك هذا لا فالور تقدر تبدل. ودونك كل ما تزيد لا فريكونس دان سينيال يعني تاع الكورون في الحقيقة في لا بوبين، كل ما ممانعة الوشيعة تكبر، كل ما لامبيدونس دو لا بوبين اوغمونت. ماشي كيما لا ريزيستونس ما عندهاش علاقة مع لا فريكونس. باغ كونطر l'impédance d'une bobine elle est en relation avec la fréquence تاع le courant ولا تاع la tension. صح. دونك نجيو نستخلصوا المعلومات هذه اللي كنا نحكوا عليهم. الحاجة الأولى هو l'impédance d'une bobine est un nombre imaginaire، راك تشوفوا هنا بلي لابارتي ريال تاعو تساوي صفر. ايوا هنا شوفوا معايا مليح، دوك راهي لا طونسيون بالاورانج، لو كورون راهو بالبلو. دونك نلاحظوا باللي كاين ديمينيسيون تاع لو كورون. L'impédance influe sur l'intensité du courant، هضرنا عليها. دوكا نفهمكم واش معنى لو ديفازاج والعلاقة نتاعو مع الزمن. تبعوني مليح. هو اورياليتي، عفوا ندير ستيلو. هو اورياليتي يا جماعة دلتا في ولا لو ديفازاج يساوي اوميغا دلتا في. هذه كلكم تعرفوها. علاه؟ نرجعكم الميكانيك برك، كنتو تقراو الحركة الدائرية المنتظمة، كنتو تكتبوا تيتا تساوي السرعة الزاوية السرعة الدورانية أوميغا فوا تي، كيما كنتو تكتبوا إكس يساوي في فوا تي. دونك ما تبدلوا واحد الآن. دونك الفرق في الصفحة الفرق في الزاوية، لأنه لو ديفازاج سي نومبر مي يتمثل بالطون. واش علاقته بالطون؟ تبعوني مليح. الفرق في الصفحة هنا يجي الفرق مع دلتا تي، دونك هو في الحقيقة سي الروتار، لأنه بسبة الروتار بسبة أن دلتا تي تجيني دلتا في، ولا لانفرس، ولا دلتا تي يساوي دلتا في سور اوميغا. دونك بسبة ان ديفازاج يكون عندي ان سيرتان روتار. دونك حنا نهضروا على لو روتار هنا، كي نحكوا على ديفازاج نحكوا على الروتار، معناه يكون متقدم ومتاخر. شوفوا معايا مليح هنايا نلاحظوا باللي بور اون بوبين كاين ان سيرتان دلتا تي بيناتهم، كي نقيسوه نلقاوه 0.005 سكوند. دونك انا سمحوا لي نفاسي برك هذا باش ما تجينيش من بعد على الاقل هنايا.
قلنا دونك لو كان نحسب لو ديفازاج تاعي قلنا هو اوميغا دلتا تي ونلقاوه بي سور دو. دونك ان روتار يتمثل بان نومبر بسبب هذا الراسيون. نشوفوا حاجه مهمه برك باللي لو كورونا هو الروتار، معناه تلحق لا طونسيون للزيرو بعد مده باش يلحق لو كورون للزيرو. فهمتوني؟ هذا ولا راه اون افونس ماشي هذا، لازم نشوفوه من حيث الزمن. هكذا هذا يلحق للزيرو باش هذا بعده يلحق للزيرو. عفوا لو كورونا هو الروتار. Donc où je fais l'attention est une avance de phase de 90 degrés par rapport au courant. Donc الخلاصة اللي نستخلصوها أنه pour une bobine l'impédance d'une bobine elle diminue le courant وحدة، elle dépend de la fréquence زوج، و elle crée un déphasage entre tension et courant. معناه تنقص شدة التيار متعلقة بالتواتر ولا بالنبض نتاع التيار، وأيضا دير لنا فرق في الصفحة بين فرق الكمون والتيار. لو كان نشوفوا لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال قلنا تكون بيناتهم 90 درجة، هاي لا طونسيون هاو لو كورون وتكون بيناتهم 90 درجة، وعندنا بلوس بي سور دو هنايا مانيش عارف علاه مخرجتليش بي سور دو هكذا، وعندنا بلوس يا جماعة شوفوا مليح. دونك يجينا هكذا، كان قادر يجي هكذا باش ماشي ديما تكتب هذا لا كونفيغوراسيون. كان درنا لو كورون هاك لا طونسيون تجي هاك. مفهوم؟ إذا هذه الشيء اللي متعلق بلا بوبين. ديروا هذا ولا تسموه دياغرام دو فرينر كيما تحبوا. هذا لا ريبريزونطاسيون هذه تقدروا تسموها دياغرام دو فرينر. لو كوندونساتور كيف لا استراتيجي واش هي؟ نكتب لا رولاسيون طونسيون كورون، نكتب لا طونسيون او بور دان كوندونساتور واش تساوي، وكلكم تعرفوها انها تساوي ان سور سي لانتيغرال اي دي تي. ما تنساوش لي تري من تحت ودير باللي سي ان كورون ولا طونسيون الترناتيف. صح. دونك لو كورون تاعي الترناتيف نقدروا نكتبوه دو سيت فورم هكذا، وندير لانتيغرال تاع الاكسبونونسيال. دونك ندير ان سور، نفكركم باللي كان تحب دير لانتيغرال تاع اكسبونونسيال اف دير ان سور اف اكسبونونسيال اف، ان سور اف بريم بيان سور ماشي سور اف، ان سور اف بريم. دونك حنا هنا لو كان نديرو المشتق نتاع اكسبونونسيال جي اوميغا دو تي لازم علينا ندير ان سور جي اوميغا، ان سور جي اوميغا، خلينا ان سور سي كانت من قبل. دونك ان سور جي اوميغا اي اكسبونونسيال جي اوميغا دو تي. صح. وهذا هو نفسه لو كورون اللي حكينا عليه، هذا هو نفسه هذا هو نفسه هذا. دونك هذه هي الامبيدونس ان سور جي سي اوميغا. دونك كي نحب نجيب الامبيدونس نقسم طونسيون سور كورون وتخرج لي ان سور جي سي اوميغا. صح. دونك هذه انا جو بريفير نخرجها ان نومبر كومبلكس واضح، ما يجينيش لو جي من تحت، باسكو انا راهي ان سور ان نومبر كومبلكس. شوف واش راح ندير. لو ان هذا نكونسيديريه موان زا فوا موان زا، ما بدلنا والو، سي ان. بصح لو موان زا هو لو جي او كاري. دونك واش نقدر نكتب؟ سمحوا لي برك نفاصل هذه. هنايا دونك تولي موان، هاوليك وراه تاع الموان زا هذا جي او كاري سور جي سي اوميغا. نقدر نسامبليفي جي مع جي تولي لي جي، تبقى جي يبقى الموان وهنا يولي ان، دونك تولي موان جي ان سور سي اوميغا. وهكذا كتبنا ان نوم كومبلكس وكأنه عندي كيف هنا شغل كان عندي زيرو موان جي ان سور سي
أوميغا. هذه هي زد تاعنا. دونك نشوفوها بلي سي ان نومبر كومبلكس أولا إيماجينير بيور مي لا بارتي إيماجينير تاعو إلي نيجاتيف. هذا عندها مفهوم. وقبيل لا بارتي إيماجينير كانت بوزيتيف وخرج لي التيار متأخر. اليوم لا بارتي إيماجينير إلي نيجاتيف دونك لارغيومون يكون نيجاتيف دونك يتقلب لو ديفازاج. تبعوني. إذا واش راح نقولوا؟ راح نقولوا باللي لامبيدونس دان كوندونساتور ايت ان نومبر ايماجينير كالعاده. نشوفوا دوك حنا عندنا دائما لو كورون هنا، لو كورون راهو بالازرق، لا طونسيون راهي بالاورانج. نلاحظوا باللي توجور لو كورون كاينه ديمينسيون دو كورون، لامبيدونس دان كوندونساتور انفلي سور لانتونسيتي دو كورون، وعندنا ان ديفازاج. بصح الخطره هذه لا شوفوا لو كورون هو يلحق له للزيرو باش تجي لا طونسيون. دونك لو كورون ولا اون افونس في لا بوبين كان اون رادار، دونك هو اللي ولا اون افونس. سي بور سا السهم قلبناه، لأن حنا نحسبو بارابور على طونسيون اسكو لو كورون تأخر ولا تقدم. دونك هنا دايما هذه تساوي، هنا مادام درتو هكذا يولي موان 0.05. أجل مقبل لا فلاش كانت هكذا، كانت بلوس، دونك لا فلاش راهي فير لا غوش، دونك ولات بالموان. هنا تولي لنا لا فريكون لا بلوساسيون دو بي فوا 50 هرتز فوا ناقص 0.005 تجيني موان بي سور دو ناقص 90. هاي اللي كان بون. هذيك فاش خرجنا نسيت باش نقولها لكم. دير 0 او كاري بلوس هذا او كاري بلا راسين يبقى هذا، وثم عندي موان لا بارتي ايماجينير نيجاتيف، دونك شغل عندي موان اكس سور 0، دونك يجيني موان لانفيني. موان لانفيني لا طونجون تاعو معناه موان بي سور 2. Le courant, dans ce cas, pour un condensateur, est en avance de phase de 90 degrés par rapport à la tension. هذه الشيء اللي متعلق بالو كوندونساتور. دونك لو كان نحب نشوف لا ريبريزونطاسيون فيكتوريال راك تشوفوا باللي تنقلب. فهمتوني؟ واش يصير فيها؟ بون هنا عندي موان معناه تولي منا، ونشوفوا بلي لو كورون راهو اون افونس بارابور ا لا طونسيون. دونك انا سمحوا لي برك نشوف شحال مازال لي، شحال درت الوقت باش ما نفوتش لي 20 مينوت. Donc l'association des impidances. L'association des impidances. Bon, يقدر يكونوا عندنا en série 3 impidances ولا ان impedance en série. الحل هو باش تلقى لامبيدونس ايكيفالونت انك تجمع لي زامبيدونس هكذا. والحل باش تقدر دير لا سوم دي نوم كومبلكس لازم عليك انك دير لا سوم دي بارتي ريال هكذا و لا سوم دي بارتي ايماجينير. دونك تقدر تجيب ار توتال بلا سوم تاع لي ار وحدهم، لي بارتي ريال وحدهم تجمعهم وتجمع لا بارتي ايماجينير وحدها pour trouver l'impédance équivalente des impédances en série. بالنسبة لاسوسياسيون باراليل كالعادة تجمع المقلوب. معناه 1 سور زاد 1 بلس 1 سور زاد 2. من هنا عندك دي نوم كومبلكس، وكان تتبع عقلية توحيد المقامات دونك تحصل فيها. دونك دو بريفيرونس تحسب ار كاري ايكيفالون على زاد ايكيفالون واش يساوي ار او كاري على زاد على الموديل تاع زاد او كاري هكذا بلوس بون. هنا بلوس سمحوا لي برك انا عندي ايرور هنا بلوس تتكمل جوسكا ان، ومن بعد تزيد تحسب الاكس كاري على زاد ايكيفالونت وتساوي لا سوم تاع اكس او كاري جوسكا لا فان. كي دير هكذا خلاص راه عندك زاد ايكيفالونت. دونك نحبسو هنا، وان شاء الله الكور الجاي لا كاتريام بارتي ندو ان اكزومبل ونشوفو لو سيركوي ار ال سي لي 3 éléments résistance inductance bobine en série
ونشوفوا كيفاش نحسبوا لامبيدونس دان سيركوي. من قبل شفنا لامبيدونس دي زيليمون سامبل، دونك نشوفوا لامبيدونس دان سيركوي كامل. كي شغل بكري تقول لا ريزيستونس ايكيفالونت، اليوم نهضروا على لامبيدونس ايكيفالونت، لامبيدونس دان سيركوي، لامبيدونس دان موتور. هكذا ان شاء الله تكونوا فهمتوا، والى اللقاء ان شاء الله. السلام عليكم.